ما تحيرش صاحبي عبدو، ما تحيرش، انا راني ضارب شورت. ها ايه parce que الحالة متقلب، نهار سخون نهار بارد. البارح كانت سخانه. هام الشرطة ورام ال côté الكبير راهو ملهي. حتى الكلب جاي يدير مظاهرة. ها. Yeah, I said, oh, the dog also came to protest. Yeah. What do we want? What do we want? What do we want? أمريكا غلقوا الحوانت، أم غلقوهم. I can't hear you. What do we want? Justice. We want it. الكلبة. ها وي هذه على جال اللي قتلوه، هذاك اللي قتلوه. عم يقولوا Black Lives Matter، بمعنى حتى حياة السود شو عندها قيمة. نسمعوا هنا يسبوا في la police. هذا هو يصور. هيا راهي ناشطة الأخت هذية. Déjà كاينين نهضر بالعربية ما غير يسقسيو فيا واش راك تقول، parce que même هنا عندهم الذباب. شو هذا يتمد في الماء؟ قلت لهم شكون اللي يحب الماء؟ راك يقولوا لي حنا ثاني في الحيرة كانوا يجيبوا لنا الماكلة والفاكهه. خلينا ندخل في وسط الغاشي، راني معرش الفوق، الشمس ضربت لي في عينيا. Sorry. White silence equals violence. White silence equals violence. White silence equals violence. Burn them down. What do we want? What do we want? Justice! What do we want? Justice! When do we want it? Now! When do we want it? Now! Hear me! راهو قلب ورب. NYPD suck my dick. NYPD suck my dick. NYPD suck my dick. هذا انا راهم يسبوا هنايا. سمحوا لنا على العبارات الغير محترمه. توليكا ما كاينش غاشي كيما البارحة، اليوم راهو غاشي كبير. Plutôt البارح شباتيه. Voilà نعاود نولي. هاك تشام يغلقوا في الحوانت من هيك اللي هذا وين دخلوا في ال live. راني هنايا على التصوير، كان درت لكم live ونعاود نولي نصور. راني ديت quelques plans مقبله. And they still treat us like what color you are. I'm down here, and I don't come out nobody. Great, man. Me too. I'm just like, I'm a homebody. Oh, sorry. Right. George Washington, fuck him. But you know what? We gotta stand up. This is our time. What you gonna do? You gonna still keep that foot in your ass? You gonna keep that foot? You come to walk that foot in your ass. No fucking way, not at all. Hey, I can barely talk. I went to jail last night. When I got up, I went to work. And guess where I'm at? You're right fucking here, man. Where I'm supposed to be. That's right! That's right! هذا البارح اعتقلوه وطلقوه، قال لهم رحت خدمت الصباح واني جيت. We want justice! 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 We want it right fucking now. No peace! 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 دوكا راهم يقولوا no justice, no peace، معناها الا ما كاش عداله ما كاش امن، ما كاش امان. اه الكلب هذا الشباب. الحاجه That's a nice dog. الحاجة اللي تعجبك في les Américains يجيبوا الكلاب تاعهم، الهوايش تاعهم، المظاهرات في كل بلاصة. زور ما عندهمش حاجة. شو الناس قاعد يمسوا فيه، يلعبوا معاه، عجبوا الحال. خويا اسلام. جا هذا الموسيقى. كيما الحراك تاع الجزائر. غير كيف كيف، غير انتم تحبوا الكفار. صبرتو نربط l'appareil photo. Oups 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 هرب. ما باش هذا اسلام لو يجمجم وقال عجبو الكلب. هاي هاو الكلب صاحبي، ها على بالي عجبك الكلب. He's cute. اسلام يا حب الحركة صاحبي. NYPD! خويا اسلام بوط. راك خاص فيها معانا هناك، خاص صاحبي. جيت t'organiser هذاك، على بالي عندك l'expérience. حراك ويزياس، ايوا منانوك راه يضرب في الموسيقى. والله غير يشبه المنانوك. فكرني في الفيلم تاع تيتانيك، الناس تغرق وهو يدير لهم في الموسيقى. تراب مزور جابوها العسكر. خويا هذيك الله اعلم. بلهم لازم نخرجوا كل يوم. شو يدها؟ قلت لهم يدي ضربوني la police. حنا ولاد جورج واشنطن ما نولوش. خويا الياس، الياس، اسلام بوط، راك بقوة صاحبي. وقال بارطاجيت لي. هاوك التمثال تاع جورج واشنطن كاكم تهضروا عليه. هاوك كاش الزواف ولا غير المدعين. هذه مظاهرة واعرة على جال لك حل يضربوه la police خويا. سمحوا لي l'équipe مانيش قادر répondre كاع، مانيش قادر répondre كاع التعليقات parce que راني من جد. بوصبع الازرق، مدنية ماشي بوليسيه. هذه نيويورك oui. حبيش نقدر نبدل ال titre باش يعرفوا الناس بلي انا في نيويورك. انا في منهاتن على كل حال. رايحين يبداو يمشيو apparemment. Oui الشعب وقف parce que ما حبوش يقبلوا الظلم تاع la police. ها apparemment التاكسي راح يقلع. لابسه الخمار انتبهتي لها. الله يهديكم. اسلام. مغرر بهم. No peace! No peace! No peace! يا ضرورة مريحين. No peace! No peace! Jesus says it is written. No peace! وش بيه هذه؟ شو هذيك في راكعة شوف. كيما la police كيما داروا لهذاك. Sorry، انا دوك خليت ال vélo تاعي هنا، problème الا رحنا بعيد، معليش. خاوة خاوة، عطونا شوية، عطونا شوية. بالطوموبيل Black Lives Matter، كاتبين اسمه، ها هو جورج فلويد، احمد، هذو ثلاثة اللي قتلوهم. Thank you. خليكم تشوفوا شوية. يا علي. سلمية سلمية خويا، سلمية سلمية. ها انا نصورو برك. صايرة تخلطت الله غالب. هاي هذه رفدة. Tell my kids that I love them. قال لهم قولوا لولادي بلي نحبهم. I am not afraid, I will not be silent. قلت لهم مانيش خايفة، مش راح نسكت. We are humans. نحن بشر. هما كانوا حاسبين يريحوا الناس تما، mais finalement ils vont marcher parce que d'habitude يجوا من بلايص بزاف ويتلاقاو هنايا، mais اليوم apparemment الحالة راهي رايحة لبلاصه واحدة اخرى. انا دوكا راح نتبع برك، انت راك في ال risque، ما كاش. انا نشوف التكسار يقلع هكذا نجبد روحي خاوتي، je vais pas prendre le risque. Déjà البارح ما حبيتش نخرج على جال هذه المشاكل justement. حنا هنا ما راناش نديرو في voilà. شوم خايفين يكسروا لهم parce que الحالة تسمى الاغلبية الفيترينات كاين غير الزجاج، ما كاينش الحديد ولا كيما راكم تشوفوا تما تكسر ساهل. هاو جا هذاك البصبص. En tous les cas راح نوجد ان شاء الله فيديو نبوستيها في la page YouTube تاعي. Bon الناس اللي ما على بالهمش عندي page YouTube، ندير فيديو ان شاء الله ون voilà. هنا قال لهم يقولوا لا عدالة لا امن، شغل يقعدوا يديروا هكا المظاهرات حتى يجيبوا العدل لهذاك اللي مات. ما كاش vraiment اليوم، ماني نشوف بلي ما كاش غاشي بزاف، من البارح كانوا المظاهرة كبيرة داروها البارح. حيا الله احرار نيويورك، قال لك اسلام بوط خويا راهو هنا حاضر يا خويا، استعرب بك صاحبي. ها حتى اصحاب الكرارس راهم يصفروا يصونيو باش comme quoi راهم معاهم. Voilà voilà، ما راهمش غير كحالش ولا يديروا في المظاهرة هذه، راهم مخلطة الحالة. راهم جاو صحاب skateboarding. انا على حسب واش راني نشوف كبرت الحالة، متلايمو الغاشي، لازم لك رفيق خويا. هيا خلاص. خاوتي please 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 ما تسبوش parce que راهم مخلطه وعندي la famille، عندي صحابي حبابي في الفيسبوك، donc ماذا بكم l'équipe. على بالي بالك راهم بارطاجاو ال live تاعي. المهم باش تشوفوا الاحداث من المصدر. كيما كنت نقول لكم bon كاين هذا وراهم دخلوا في ال live. عندها 4 ايام قتلوا واحد كحل هنا، black American African، donc قتلوه، عفسلوا على رقبته، ضاقت فيه النفس، مات في مينيابوليس. donc مينيابوليس بعيدة علينا هنا بواحد 2500 كيلومتر ولا 3000 كيلومتر باش تعرفوا برك. déjà فارق التوقيت بيننا وبين مينيابوليس كاين 3 سوايع. المهم الناس ناضوا في كاع الولايات، ناضوا في كاع الولايات هنا في امريكا من البارح، وداروا فوضى كبيرة وكس البارح خسائر كبار. حنا هنا في ولاية نيويورك ما كاش ها هذا ويصور. حنا هنا في نيويورك ما داروش حظر التجوال ال couvre-feu parce que كاين بزاف ولايات واحد اخرين. هذه في خاطرك اسلام بوت، ها cute dog yeah. donc voilà كنت نقول لكم ال vélo، لا ال vélo راه بعيد، خليه ماشي problème، même يبات برا normal ماشي مشكل ال vélo. قلت لكم voilà هذاك الكحل اللي قتلوه، donc الناس ما قبلوش parce que حقروه. C'est vrai d'une part la manière كي تشوفوا الفيديو هذا كيفاش قتلوا ال policier c'est pas juste. Voilà دوكا راهي الربعه، راهي 7 تاع الليل، راهي 7 تاع الليل عندنا. هاهو كلاب يشاركوا، هاهو في الحركة. فاهم كاع هنا les vélos normal تربط وتخليه. هاهو كلب واحد اخر cute dog، شفتوه؟ Voilà يا دراو راهم رايحين هكا، والله franchement j'ai aucune idée. Voilà درنا dédicace خويا نسيم مازوني. هايا ها راني شفت par hasard نسيم مازوني، sorry. Dédicace ليك منا من مانهاتن في نيويورك. Voilà جيبوا البياري زيدوا السعيقه، جيبوا البياري. كل واحد برك معايا نديرها. ما كاينش الزوجة ترمبوطه. Voilà هذه 6 افنيو البارح حطوا منه. No justice! No peace! No justice! No peace! No justice! No peace! No justice! No peace! هم يهضروا، ها كاع راهم يقولوا على ما كاش عدالة ما كاش peace. Bon على حسب الطريق هذه دينا الجرينويتش فيلاج، normalement رانا رايحين لثما ولا الويست فيلاج في منهاتن. قتلوه parce que bon هو زور ورقة تاع 20 دولار، هذه هي الحكاية. ومن بعد مول الحانوت عيط la police ولا كانوا غير ثما، je sais pas exactement les détails. المهم هو زور ورقة تاع الكحل هذاك، زور ورقة تاع 20 دولار و apparemment عيطوا la police. وكي جاو هو bon داروا له، غلقوا له، ربطوا له يديه وكذا، apparemment قال لك باقي يتزعبط معاهم. وهنا في امريكا معروفة الشرطة كي يحكمك غير ما كان تبقى ت résister معاه ولا، parce que déjà عندهم la plupart du temps يقتلوهم، يقتلك بالرصاص parce que ت résister معاه معناها راك حاب دير كاش حاجة. هما هكا بلادهم دايرة هكا، مش راني ندافع عليهم ولا نعطيهم في الحق ولا، راني نشرح لكم برك واش كاين. Voilà donc قتلوه tout simplement، قتلوه بطريقة ماشي professionnelle entre guillemets. كان هي même لو كان قتلوه normalement يقتلوه بالرصاص، ما يقتلوهش ما يجيفوه، شغل حط ركبته عليه في الرقبة تاعو وقطعت فيها النفس. المهم طريق la Grande Poste. Eh oui la Grande Poste oui. Voilà هذه Salvation Army، هذه Salvation Army، هذو جمعية خيرية كبيرة هنا في نيويورك في امريكا. على كل حال هذو كيما اللي في الجزائر. ندخل في وسط الغاشي. Oups صدم فيا هذا الحابس. الناس كاع جابوا les vélos تاعهم، وقال لو كان غير جبتها خير. هاي جرافيتي هنايا كيما راكم تشوفوا. يا اخي انا الحراك ما درتش في الجزائر ولا غير j'ai pas eu la chance ندير، الله اعلم. mais على حسب واش شفت في الجزائر جازت ambiance مليحة على كل حال، قبل ما يخسروها اللي ما حبوش الحراك. هاو هذا محل المشروبات، خلينا منه. I can't breathe، هذا هو الرمز الشعار تاع هذا الحراك هنا. ها الكلب هذا مصباحنا نتلاقى به. Voilà. حيينا الحراير تاع نيويورك يا خويا، راه ما راني نحيي، هم يحيوا فيكم هما ثاني. ما بيش راكم تشوفوا راهي vraiment big crowd، c'est-à-dire تجمهور كبير. Voilà هذو جماعة يخدموا، هذو راك تشوفوا فيهم خدامين بالديليفري في الجزائر، رحم باباك. هذو راهو خدامين هذا الناس. صراحة ما باليش وين راهم رايحين. المهم نمشيو ونشوفوا واش كاين. Voilà كنت نقول لكم الجماعة اللي هذا وين دخلوا ولا اللي ما سمعوش مقبل ولا اللي جاو راحوا، أنا صورت درت des vidéos تاع هذا المظاهرات، ومازال دوك ندير des interviews مع الناس وكامل، وتصيبوها في la chaîne YouTube تاعي محمد بعوش. Voilà اللي راهو intéressé، راني درت déjà des vidéos من قبل، من امريكا على الجزائر على الجزائريين، درت الحراك في امريكا كي كنا نديروه. راكم تصيبوا 4 les vidéos فيهم 25 دقيقة في كل وحده. فهم يهضر l'anglais. Voilà الزيطوط تاعهم ما نعرفوش، انا خاطيني وخاطي هذا الزيطوط هذايا. الشعب ومارينز خوا خوا وكالوش مع الخوانه، لا لا بالعكس. خويا نسيم مزوني راك داير حاله خويا نسيم. Citi Bike لا راحت لي ما جبتش ال vélo، دوك راني مندم صح، ندمت اللي ما جبتوش. Voilà Yeah, I'm alive, man. No, don't worry. مريض هذا. زوج مرض في الحراك. شوف خوتي ما فتش يمشوا. شحال راهي الساعة؟ الساعة قلت لكم خوتي كاين 5 سوايع ناقصين على الجزائر، نتوما ديروا حسابكم. راهي 28، راني شفتها دوكا هاك ليه. راهي 28. انا لحقنا لل Eighth Avenue. Apparemment خويا اسلام عجبو ال live خويا اسلام، انا فرحان بك صاحبي. صاحبي les hommes كل يوم ان شاء الله تجي دير الحراك معنا هنا صاحبي. ها يكتب ها شفتو كتيبة راه يكتب، هم يمشيو ويكتبوا شفتوهم دوك. هذه تاع نيويورك تاع المترو خاطي ماشي تاع la police، كان جات تاع la police يقوموا بها. اسرق vélo. يا ودي علاه نسرق يا خويا، خليت ال vélo تاعي. هذه هي الحكاية تاع ال vélo اللي هذا وين دخلوا. ال vélo تاعي خليته لهيكا. Bon l'équipe، سمحونا l'équipe، ما تسمعوش الا راكم مع la famille تاعكم اللي يفهموا anglais، ما تريحوش معاهم parce que راهم يسبوا. هيا طيب اتلويناه يا تلويناه. هاي ما خليتها لكش في رايك في خاطرك. اسمها la chaîne YouTube، la chaîne YouTube تاعي باسمي محمد باعوش، كيما تصيبوها تدخلوا في ال profil تاعي تصيبوها. هاو قال ما قال انا رايحين في طريق الغلطة. يا الصباح داروها كحلة في واحد ال magasin، سرقوا. ايه même هنا البارح كسروا بزاف. سمعتوا واش قال لهم هذاك الاول اللي صورته دورت ليه، قال لهم وقيل انا رايحين في طريق الغلطة. Voilà هاي كبرت الحالة. هاي اصحاب الفيسباك تاع البليده، هاهم اسلامك داخلها ضحكك مرشق صاحبي، نحبك صاحبي ولا غير توحشتك ربي عالم. خوتي كامل مرحبا بكم، اللي حاب يبارطاجي partager. Voilà يوسف بلومبي يا خويا، يوسف بلومبي dédicace ليك منا من نيويورك يا خويا. ها رانا وصلنا لل magasin تاع Apple، راني نشوف فيه دوك غير نقرب نزيد بان لكم اكثر. هذا magasin المحل تاع Apple، راهم غطاوه بالحطب parce que البارح في فيلادلفيا وكامل كسروهم كاع، البارح كسروا كاع les magasins. شو راهم يكتبوا ACAB fuck، كتبوا في جوجل تعرفوا واش نتاع ACAB. Voilà bon راهم جاو لهنا، وين راحوا واش رايحين يديروا دوك نعرفوا. Voilà هنا pratiquement لحقنا للواد justement، وكتب لي واحد الحراش لحقنا للهادسون اللي هو الواد ما بين نيو جيرسي ونيويورك. هاو ال magasin تاع Apple غلقوه غطاوه parce que Apple شغل elle a été visée بزاف في هذا elle a été visée في هذا المظاهرات كما راكم تشوفوا. هاهم يغطيو فيها، هاهم هذو عم يخدموا، هاهم عم يخدموا، هم يغطيو فيها دركا. هاي هذا ال magasin تاع Apple. خلي تشوفوا نطلع هنايا نشوف النظرة من الفوق باش تعرفوا. ها voilà انا من البليده، oui انا من البليده اخويا. فيسبا بليده راهي تما وانا قعدت في البيت. Non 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 ما فهمتونيش، قلت لكم ماشي الفيسبا من بليده parce que انا كنت نشوف les vidéos تاع صحابي في بليده كيديروا الحراك يخرجوا ب les Vespa وبساكل وكامل. Voilà donc تفكرت les vidéos هذوك ورينا هذيك مولات الله يهديك. Voilà راكم على بالكم راهي 8 وقريبه ونص normalement دركا. Donc راهم كاع يغطيو في les magasins، ها هما يغطيو في les vitrines. خاصنا نروحو مليكة باش تشوفوا راهم كاع يغطيو parce que apparemment الحالة مش راح تحبس اليوم ولا غدوه. راهم يطالبوا شغل بتغييرات، شغل on va dire حراك بدا. ها هما يغطيو كاع يغطيو parce que على حسب الهضرة اللي تمشي كيما راكم تشوفوا ما كاش، كاين direct غير الزجاج. Donc c'est pour ça problème ما بيش. سلام سلام راهو بقوة اليوم خويا اسلام بوت، هذا مجموعة الحراك في البليده les hommes. وواحد من الناس اللي ما سكتوش على الحق وصاحبي. dédicace ازرار سفيان، خويا ازرار خدم معايا في الفيلم. يا خويا dédicace ليك منا من نيويورك، هكا باش واحد ما يزعف علينا. خاوتي السيد دراهم، شوفوا في ال live ما طيحوش لا بغيتو زعما، ماشي غير ما تما باش نكونوا في اطار محترم، ما عندنا عليها نسبوا ولا، برك باش ديروا حسابكم برك الجماعة. voilà هذه يعطوا ال High Line، هذه راكم تشوفوا فيها كانت ligne تاع مترو ومن بعد نحاوها ردوها كاع جنينة من الفوق للتحت. هاي مغلوقه على كل حال. ها هي هذا كان مترو جزء منه، من بعد apparemment انا طالعين لل Times Square على حسب واش راني نشوف، parce que راهم طالعين من 14 42. انا حين نمشيو شوية، قلت لكم قبيلة انا لحقنا للواد، ها هو الواد انا لحقنا عليه من الجهة اللي من هيك. جد حين يغلقوا l'autoroute. OK c'est bon، حين يغلقوا l'autoroute هم غلقوها c'est bon. ها شكفه راهي الحالة، حين يغلقوا l'autoroute. الاخت اللي كتبت لي دوكا راني نقرا message ساعة على ساعة. ان شاء الله تجي تقراي هنا وعلى هلاله، كاين la procédure وماشي compliqué بزاف، سي ديريها ان شاء الله، ان شاء الله تخرجي فيها، ان شاء الله تنجح لك. هنا انا في l'autoroute، هنا انا في الحداده تاع enfin ماشي حداده، c'est vraiment la limite هذيك جيرزي سيتي من هيك، وهنا c'est downtown نيويورك. شو الحاجة هاي بال vélo، voilà هاي الحاجة بال vélo. Voilà مغلقوا l'autoroute. Apparemment راهم حابين sorry نطلع هنا شوية باش تكون عندكم النظرة. Dédicace من ولاية بسكره، محمد ديزاد مريض بالسكر. يا خويا ربي يشافيك ويعافيك. Voilà تاع نيويورك ولا الدولة خاطيها من عنف انا نعيش. يا موح احرز روحك. لا يعني جابد ما ماركيتوش، راني غير قاعد غير من اللور اللور. Voilà مغلقوا l'autoroute. Voilà هما هذه اللي حوسوا يوصلوا ليها، انهم يديروا فوضى باش يسمعوا الصوت تاعهم. ما راناش غاشي بزاف هنايا اليوم، mais sorry mais راهم يقولوا في اسمه جورج فلويد هو اللي قتلوه. هذه l'autoroute ما باش راكم تشوفوا انغلقت. اسلام غير يجيب حاجة تعجبو يدير الجماميم. Pour le moment مازال ما كان لا تكسر لا والو، تسمى راني نمشي parce que من قبيلة هربوا عليا بزاف. راهم يمشيو في l'autoroute دوكا carrément بالعاني باش يديرونجيو la circulation، يديرونجيو sorry. راهم يقولوا our street، بمعنى هذا الطرق تاعنا، الزنق تاعنا. ها thank you. هاي تصفق. ها ما قري قلقوه. OK بندلهم بن عمار خويا. هايا dédicace ليك وكامل الناس بالعباس. ليك ليك وليك. Voilà راهم في l'autoroute، رانا في l'autoroute نتمشاو. قلت لكم بالكلب تاعهم partout. ها هذه ليك اسلام. No peace. Cute dog. No peace. No justice. No peace. No justice. No peace. No justice. No peace. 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 يعطيكم الصحة l'équipe اللي راهم يقولوا عجبهم ال live. انا No justice. No peace. No peace. No justice. No peace. تحية لخوتي كامل 40 ولاية، 48 ولاية، تحية لكم كامل. Voilà، عبد الرحمن، شكون عبد الرحمن؟ واش من الولاية؟ Black Lives Matter. انا طالعين Times Square، هذه for sure. No justice! No peace! No justice! No peace! No justice! No peace! No justice! عم يقولوا ما كاش عدالة، ما كاش امن. حاب يقول مش راح نسكتوا، ما يجيبوش العدالة لهذاك اللي مات. ها صحاب هارلي دافيدسون. اسلام، نحبك تكون حاضر دوكا اخويا. ها هارلي دافيدسون حاضرين. حمزة زازو، يتوحشك الخير خويا. الشعب والمارينز خاوة خاوة. Voilà، هكا le but était de déranger la circulation هنايا وراهم نجحوا. ها اصحاب skateboarding. George Floyd! هاي اما on live هنايا مباشر. الساعة راهي 8:30 l'équipe. Sorry، نحبس شوية هنايا باش نوريكم ورانا. Justement، اللي مات حقرة، اللي مات مات محقور. مشى هنايا في الوسط باش تشوفوا. Non، نعاود نهبط خير. Sorry man، oops، apologize. السيد كيفاش مات؟ Bon، نعاود الحكاية المرة الثالثة خاوتي. واحد trafiqua billet تاع 20 دولار، 20 دولار في مدينة مينيابوليس في ولاية مينيسوتا، اللي كما قلت لكم بعيدة علينا بحوالي 3000 و 3000 كيلومتر تقريبا منا من نيويورك. Mais bon، انتشر واحد الفيديو، انتشر فيديو تاع كي قتلوا ال policier، عفسلوا على رقبته جيف. Donc الشعب ثار في كاع الولايات، وعند هذه الايام راهي الحالة مقلبه، راهي الحالة vrai مهولة هنا في امريكا على جالو. Voilà الشروق نتاعهم طاحت عيني déjà كيما قلت ترامب. شكرا father، ما فهمتوش حاب يقول الاخ هذا. 3 du matin، ايوا klaxonner klaxonner شوية فوضى. ها هم قاع يديروا بيدهم هكا، قاع يديروا هكا بمعنى راهم معاك. راكم تشوفوا، je sais pas لا راكم تشوفوا. ها من داخل الطوموبيل. Sup man. And one of them was like, "Come on, let's go, let's go." And the other two were like, "No." And then he walked. يا خوتي تحية ليكم، تحية ليكم كامل في 48 ولاية. Bien sûr هاهو رافدين يديهم. رانا طالعين، تحشم تخزر في طريقهم. Non عادي. Voilà هاو جاي. جا هذايا. عندهم اللي قصحوا هنا ثاني تا حين يغلقوا l'autoroute هنا une autre fois. Voilà ما كاش الخامسة، ما كاش الزوجة على حين الحق للخامسة. صحاب الكرارس راهم يصفقوا عليهم باش تفهموا بلي داروا فوضى. هاي الشعب كاع راح منا دركا. وشو الموطوات كيف غلقوا الطريق باش يجوزوا الناس. هاد الموطوات راهم معانا هنا في المسيرة هذه. هيا خلينا من ال iPhone Pro يا جماعة الخير. Voilà هم الشرطة، هم كاين زوج برك ما عندهم واش يقضيو. ايه راه مورانا ما جبتش خبر. هو لازمني ن avancer يا جماعة الخير، مانيش حاب المشاكل. Voilà هم الشرطة راهم من اللور، هاهم نصور. راني نصور en même temps donc. نطلع لفوق شوية. هاو نيويورك تايمز الجورنال. Voilà راني نصور كما راكم تشوفوا. Voilà مدنية ماشي عسكرية، مدنية. Voilà مورانا الشرطة، هاهم هذو هما. هذو هما. جيبوا البياري جيبوا المارينز. يا خويا الله غالب، لو كان جاو يفهموها نقولوها لهم ماشي مشكل. خويا بعد على الدولة. صح. انا البارح justement خاوتي انا évit يت باش نخرج البارح، parce que البارح كانوا يكسروا وكان غاشي البارح قوي البارح غاشي كبير كان. Mais اليوم راهي plus ou moins calme الحالة. انا قلت لكم كي بدا ال live هذا نشوف اول واسمهم الفوضى هذيك بدات كذا نجبد، parce que déjà راني رافد راسي من matériel معايا ومانيش حاب الواحد طفر فيه pour rien، parce que الله يخليكم الله يحفظكم كامل خوتي، الله يحفظكم كامل. 48 ولاية اجري وما تحلفش. انا عاودنا ولينا bon. انا apparemment راح نديرو demi-tour. قلت لكم ما على باليش l'itinéraire المسار تاع هام الشرطة منه، ما على باليش المسار تاع واسمها تاع المسيرة هذه. ها هي نصور شوية، sorry نصور. Voilà هم الشرطة جايين. Revving engines just turn the tension up. Voilà تعجبني كي راك مكوف روحك. Non مانيش مكوف روحي يا اخي، انا جزائري جزائري. علاه مكوف روحي يا اخي؟ من اعجب بالكفار يحشر معاهم يا خويا، اللي يعجبوه الكفار يحشر معاهم. انا راني داير live برك. هاهم كاين ناس راهم يطلوا من التواقي تاعهم اللي ما هبطوش. Voilà كيما راكم تشوفوا انا راني في الصف تاع الشرطة. Je préfère éviter شوية parce que اللهم امين خوتي. طاحت ظلمه شوية. هايك الاخرى تصفق من دارها. الساعة راهي 8:30 خوتي، راهي 8:30 تاع العشية. تسمى مازلنا حنا في هاي اللي حاب يدي هذه الخزانة الصغيرة هاي محطوطة برا. Voilà انا مع الشرطة هنايا. ما على باليش، ما درتش الحراك في الجزائر، ما نعرفش الشعارات تاعكم. الشرطة كيف يقولوا مدنية مدنية. هاي عطيونا كالشعار، عطيونا تاع الشرطة، تاع الشرطة. هذا هو يصور justement. هام الشرطة راهم calme. لماذا تصفهم بالكفار وتعيشوا معاهم؟ يا اخي كفار علاه، واش حبيتني نقول لهم؟ مانيش حاب ندخل في نقاشات مع ناس ما نعرفهاش اصلا déjà. خلونا في المظاهرة. كفار واش حبيتهم خويا؟ انا مسلم وبالنسبة لي هما كفار. وهنا ونغلق القوس معك اخي. Voilà قام الشرطة شعاراتهم نطالب بالعدالة، هذا هو الشعار تاعهم. يطالبوا بالعدالة. هذاك اللي قتلوه ها هم من الداخل. فهمنا الفايدة، الفايدة انه ما عندها 4 ايام نهار الاثنين قتلوا واحد اسود ام Black American كحلوش. Voilà قتلوه، قتلته la police. الناس خرجوا في كاع الولايات وراهم يديروا في المظاهرات باش الربعه بوليسيه اللي كانوا مشاركين في ذيك العملية يحكموا عليهم بالاعدام. هذه هو المطالب تاعهم. ها وهذو راهم يقولوا هنا هكا Black Lives Matter، معناها روح النفس، يعني الانسان الاسود ثاني عندها حساب، شغل عندها قيمة. هذا هو المعنى واش حاب يقول. Voilà سي خاوه خاوه شاب شرطه. احسنت اخي يا خويا الله يخليك. فيها نهب المحلات، كاين نهب البارح، صرا البارح نهب كبير وتكسر بزاف صرا البارح. Mais bon on va voir اليوم كيفاش راح تخلص. ما فهمتش علاه راحوا عاودوا ولاو شغل هكا. دوكا انا مولين l'autoroute على حسب واش راني نشوف، انا راجعين l'autoroute parce que راهي one block away برك. Voilà مغلقين la police، مغلقين الطريق. يتسمى لو كان يطلعوا منا يتلاقاو ب la police. Voilà la police مغلقينها هنايا. Voilà bon خاوتي اللي دخلوا على بالي قلتها deux fois ولا عندي chaîne YouTube باسمي واسمها محمد باعوش، تصيبوا فيها les vidéos تاوعي. ما باليش على جو لهذا الدار spécialement fuck 12. علاه وعلاه راك تشوف قالوا له ما تكتبش، وعلاه كتبوا في هذا الدار spécialement. خوتي شكون اللي يعرف كيفاش ينحي علينا هذا شعل لي ال flash، voilà flash شعل، parce que sinon يطيح لي ال batterie. تشجيعاتي من باريس. Voilà ها هم مظاهرات، ربي يقوي شيطانهم يا خويا. هذول راهم يطالبوا بالعدل من الحكومة تاعهم، ما راهمش متدابزين ما بيناتهم. هذا ماشي الشعب راهو متدابز ما بيناته، parce que انا قريت البارح وفي الفيسبوك كان واحد القنوات العربية يقولوا حرب اهليه. ماشي حرب اهليه، هادو شغل كيما حتى الحراك تاع الجزائر تسميه حرب اهليه، ماشي حرب اهليه. Voilà donc تشينا والمندارين، la police الحقارين، حمزه. Donc وانت لا راك داير في المسيره؟ انا راني نصور اخي، انا عندي قناة تاع يوتيوب وجيت نصور، راح ندير فيديو على المسيرة هذه تاع الناس اللي تطالب بالعداله. Voilà علاه راني معاهم. هذه هنا رانا في نيويورك، في مانهاتن exactement. ها هذو هنا رانا على راني طوالك خويا. يا خويا مرحبا بكم كامل، كاع اللي راهم يشوفوا، كامل الجماعة اللي راهم يشوفوا في ال live هذا، مرحبا بكم كامل خاوتي. 48 ولاية. شفنا تجاوزات واعتداءات على المواطنين في مناطق مختلفة، صح كاين بزاف les vidéos صراو تجاوزات بزاف هنا في امريكا من عند la police. Voilà مول ال symbole شحال عطاوك؟ ما فهمتش هذه، مول ال symbole شحال عطاوك؟ Sorry. Voilà هم الديار. على بالي بالك بزاف ناس رايحين يعاقلوا هنا هذا ال quartier، parce que généralement كيصوروا الافلام يصوروهم هنا في هذا الحوم هنا. الغزوة حتى انا بال sac à dos، حتى انا بال sac à dos. واسمها قناتي على اليوتيوب واسمها محمد باعوش باسمي. ادخلوا في الفيسبوك تاعي تلقاوها، تلقاو انستغرام تاعي وتلقاو فيسبوك تاعي. انا قلت لكم درت فيديو تاع الحراك تاع الجزائر كي درناهم هنا، وعندي فيديو des vidéos هكا تاع ثقافة تاع السياحة، ادخلوا تشوفوهم. Voilà تحية الاحرار. انا je crois pas بلي كاين هنايا الذباب، mais bon مازال ما بانش، رانا غير 4 ايام برك تاع. Voilà سمعتوا واش قال هذا؟ سمعتوا شكون يسمع واش هضر؟ هذوما الجماعة هنا قال لهم راني حاب نشعل كاع هذا الطوموبيلات، هذا ال groupe راهو معول déjà، راهم يكتبوا الشاف، شا راهم يرسموا في سمحوا لي Voilà راني صورتها. ازاي يعني دي مهاضره؟ بطلوا. Voilà ها كتابات. انا لازم نزيد نصور شوية les vidéos parce que نحتاجهم. معليش en même temps نخلي لكم الفيديو تمشي live. Voilà راني نصور en même temps ب l'appareil تاعي. Voilà ها الرسومات هادو تاع c'est dommage طاحت شوية الظلمة، sinon تشوفوا ما خير. ال live فيه الذباب مخربين. Apparemment le monde entier souffre de l'inégalité. Ouais malheureusement ouais. هل فيه سرقه؟ يا خويا شوف انا نحكي لكم البارح واش صرا. البارح صراو احداث تاع عنف، enfin كسروا الحوانت، كسروا les grands magasins، كسروا بزاف منهم. نتمناو اليوم ما تكونش حاجة تاع تكسر ولا، parce que c'est pas une vraiment une manière باش الواحد يريكلامي les droits تاعو. Voilà هذه الطوموبيل تاع les pompiers، fire department. Voilà انا راني نصور en même temps خاوتي. ذباب في ال live، حاشا اللي ما يستاهلش يا خويا. الله يهدينا والله يهدي كل انسان. Ouais، donc finalement رانا طالعين ل Times Square، على حسب واش راني نشوف رانا طالعين للفوق. Voilà، هذو الديار صور المارينز. ما كاش المارينز، كاين la police اخي، بالك نتلاقاو بهم الفوق ولا الله اعلم، mais pour le moment ما. الله يسلمكم خوتي كامل يبعثوا لي. عبد الرحمن فراجي العفو خويا. والعسكرية لا لا jamais. يحيى الحكم المدني خويا، نقولها ودير capture d'écran لا حبيت. مدنية ماشي عسكرية خويا، مريض نتايا. La bavette. Bon خاوتي كامل راهم هنا. انا مرضت malheureusement بالكورونا والحمد لله بريت، donc ما كاش risque، ما كاش risque. اسمع، عندي ال antibodies، الاجسام المضادة راهم عندي الحمد لله. الساعة راهي 8:45. هذوما اصحاب الموطوات هم ولاو. Black Lives Matter الترجمة. Sorry sorry sorry. وليد خويا هوغان راك هنا حاضر ما شاء الله عليك. Voilà، رانا في تشيلسي هنا، هذا ال quartier اسمه تشيلسي في مانهاتن. اول بلاصة خدمت فيها كانت هنا في تشيلسي، عندي مدة ما جيتش لهنا. Tout droit de faire pourquoi les policiers a tué. Ouais. يعطيك الصحة خويا، مدنية بإذن الله. مدنية ماشي عسكرية، مدنية ماشي عسكرية. Voilà. تروح ولا بق من الشرب القراب. Voilà، هذو apparemment هما راهم يقيديو في، تشوفوا ندير لهم تصويره هكا. Sorry. تحب ندير لهم تصويره؟ Voilà. نصور en même temps باش ما نراطيش l'événement، parce que نحتاجهم انا هاد les vidéos من بعد. هذا يتعيط من الفوق. طاقيو الزيطو طاقيوه. ها يا اخي راك تقولوا والله ما عندك سالفة، طالع معاهم ليش؟ انا عندي قناة في اليوتيوب اسمها محمد بعوش، انا شرحت هذا الامر المرة الرابعة، راني نصور في فيديو باش نحطه على القناة نتاعي. Voilà هاك انت موالف الزواف يا خويا، donc puisque راهي قلعت الهضرة. Oui انا الزواف، هذا problème تاعك. هاهي حرف ال Z في امريكا، ça va يساعدك حرف ال Z؟ اهو وراه ساعدك حرف ال Z. ومدنيه ماشي عسكرية، مدنية ماشي عسكرية. Voilà. En tant qu'Africain. Stop talking, man. Let's go. I got you, cuz. Come on. My dick. Suck my dick. سمحوا لنا على الألفاظ. Voilà، كاع نحبوا بلادنا ونحبوا الجيش تاعنا ونحبوا الشرطة تاعنا، بصح الفاسدين فيهم من الشعب ومن الدولة ما نحبوهمش. Voilà، باش ما تلعبوناش على التفاصيل. Voilà، تسلم حبيبي، تغطيه رائعه، بس زود اللهجة مصري شوي. OK حبيبي، خوتنا المصريين مرحبا بكم كامل اللي راهم في ال live. Voilà، ربي معاك لك ما تحشيه. Voilà، يعني ايه الزواء؟ الزواء هذه حكاية طويله، من بعد نحكيها لك وليد. هي أب من المهارز، حتى هنا في امريكان وكاين ها المهراز. المهراز هذه داوها على الجزائر. هاي هاي من الفوق، ها هاي من الفوق، هاي تخبط ها. هم يخبطوا المهرز. Voilà، ها هيك هم قاعد يخبطوا في المهرز. Bien sûr مدنية ماشي عسكرية خاوتي. Voilà، قصف عابر للقارات، لازم قصف. هم بداو يضربوا في الطوموبيله تاع البوليس، هم بداو يضربوا في الطوموبيله تاع البوليس. هاك شو هذا قال لهم ما تضربوش، هذا قال لهم ما تضربوش. راكم تسمعوا الناس كاع راهم، parce que هكا يعطيو فرصة la police باش تبدا تضرب. راكم تسمعوا الفوق المهارز المهارز المهراز المهراز، راكم تسمعوا فيهم. هام الشرطة ندير لهم فيديو. ليش طالعين؟ ليش طالعين؟ لانه في مقتل امريكي من اصول افريقيه، هو اسود البشره، قتلوا شرطي من 4 ايام. So الناس قاموا بمظاهرات في كل الولايات الامريكيه، وهنا رانا في مدينة نيويورك، هنا كاينه مظاهرات يوميه. Voilà، هنا راني في نهاية المظاهره، نعاود نزيد ن avancer شويه، نعاود نتقدم شويه. الصمت عن الاحمق جواب، وهنا ما نجاوبش، كاين الناس راهي تخسر في التعليقات. الهدف تاعي انا ماشي باش نجاوبهم ولا ندخل في صراع معاهم، انا الهدف تاعي اني hey man ندير ال live تاعي وننقل الحركة الاحتجاجية اللي راهي هنا في امريكا. Voilà، كما راكم تشوفوا. انا اكبر حاجة مدهشتني انه الناس لما يقولوا لي علاش راك داير ال live وهما قاعدين يشوفوا في ال live، يعني صراحة شيء صراحة يدهش. Anyway، انا راني نصور en même temps، نحبس شويه. Voilà، حي الله الاحرار حيثما كانوا خوتي. هذه حاجة اكيده، هذه بلا ما نناقشوا فيها. اللي حر، ربي خلقنا احرار، وعلاه العبوديه؟ علاه نستعبد؟ علاه يستعبدني انسان خلقه ربي كما خلقني انا؟ No, no, no. ربي خلقك حر، لازم تكون حر. ياك الرسول صلى الله عليه وسلم، ياك احنا مسلمين، وش يقول؟ يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: متى استعبدتم من الناس وقد ولدتهم امهاتهم احرار. الاحرار خويا. Voilà، رانا عاودنا رجعنا لل centre-ville. Donc voilà، parce que رحنا مقبله من جهه l'autoroute، شغل من جهة الواد. انا عاودنا ولينا. Voilà، العفو خوتي كامل اللي راهم يقولوا شكرا على الفيديو. Voilà، يعطيكم الصحة نتوما خوتي كي راكم تبارطاجيو، راكم تشوفوا، وعلى التعليقات، الناس المحترمة التعليقات تاعها. Voilà، رويترز هاي هنا، هاي قناة رويترز هذه. I can't believe Black Lives Matter. هذا حب يقول مانيش قادر نصدق. هام جو صحاب ال skateboarding، هم جو. Voilà، هذه جامعة Fashion Institute of Technology، دي جامعة هنا في وسط نيويورك، انا جايزين عليها، ما راهي فارغة على كل حال درك. Voilà، صار لك ضربة في راسك من الفوضى تدخل أحرار. يا أخي روح شوف شغلك. Okay، معليش معليش، أنا خلط. المهم اللي ما عجبوش ال live يقدر ما يشوفش، هذا مكان. ومرحبا باللي راهو حاب يشوفوا شو صاري voilà voilà. ماشي الرسول، الله غالب، سمحوا لي، عن عمر بن الخطاب. Voilà، متى استعبدتم الناس وقد ولدتهم امهاتهم احرارا. Okay معليش، تصويب تصويب، سمحوا لي خوتي، غلط غلط. هذا راه راح. Voilà، 50 سنت خويا وماشي صاحبي. هاهم هنا جمعتو، هاهم هم هنايا. يعطيك الصحة الأخ أسامة، يعطيكم الصحة كامل خوتي على التشجيع. Voilà، رانا في نيويورك، في مانهاتن exactly. Voilà، نصور شوية. Voilà، الله يحفظكم خوتي كامل اللي راهم يشكروا، جزاكم الله خيرا ومرحبا بكم كامل. Voilà، خوكم من الجزائر، راهم كاين même خاوتنا من بلدان واحد اخرين، اصدقاء معايا بارطاجاو. اب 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 اب، بدات تكسر وبدات تكسر. ها راحوا يكسروا الماشينه تاع الدراهم، ال ATM، هم كسروها déjà. Voilà، كسروها. Mais voilà، هذه ATM بيتزا، ما يبيعوا البيتزا هنا. شوفوا البيتزا تاع نيويورك. Sup man، طردقوها، ما فيهاش دراهم، صابوا بلي ما فيهاش دراهم. Voilà، شفتوا البيتزا تاع، parce que كاين واحد النوع تاع بيتزا spécial معروف هنا، مشهور في نيويورك. المرة الجاية. Voilà، حي الله الاحرار. Sorry guys، ها ما هذو خلعتهم، انا قلت الله وما خلعوا. كي تهضر بلغه ماشي l'anglais شغل يريماركيوك. ما كان لا كورونا ولا شيء يا خويا، رانا كاع هكاك دوك. واش كاين؟ راهم مظاهرات contre الشرطه، ويطالبوا بتحقيق العدالة لهذاك l'Africain اللي قتلوه. Voilà، نزيد نافونسي شويه، نزيد نافونسي شوية باش نزيد نصور لكم، parce que راني بعدت شوية عليهم. Oups، بدات تكسر، بدات تكسر. Non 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 non، بدات تكسر، بدا كسروا تاع الويفي، تاع اللي تطلق الويفي. دوك يجيو ينحيونا هذاك الرسم كيما نحاوه في Alger، دوك يجيو ينحيوه. هنا رانا في Pennsylvania Station، واللي معروفة بال stadium تاعها Madison Square Garden، مالفين نشوفوا فيه les matchs تاع ال basket وكامل كيديروهم. او جاي هنا، وهذه la Grande Poste، ام غالقين الدروج comme par hasard، شوف سبحان الله، حتى la Grande Poste تاعهم وغلقوها. لا لا voilà، شوفوا la Grande Poste هاي مغلوقه، ها غلقوا الدروج، يعندوا فينا. ها voilà هذه la Grande Poste تاع نيويورك. Voilà finalement جا الغاشي، انا je m'attendais pas يجي غاشي كامل هكا، donc c'est pas prévu يجي كاع هاد الغاشي، parce que البارح خرجوا وداروا فوضى كبيرة البارح. Voilà voilà هنا رانا في النص تاع منهاتن، في خليهم يكسروا. شوفوا فيلم اكشن، ربي يحفظك من المصائب، اللهم امين اجمعين خوتي. Voilà صحاب البساكل هاهم هنايا، هاو حتى الكلب هذا راهم يسبوا في la police، parce que la police يقتلوا هنا والناس ما مش راضيين بهذا الشيء. علامنا راه مرفوض، شحال من علام راه مرفوض هنا. باش للتوضيح برك اخي، في امريكا كاين علم واحد وطني وكاين 50 علم، كل ولاية عندها العلم تاعها. Donc كي نتلاقى بالعلام نشوف نوريه. الساعة راهي 9 غير ربع دوكا normalement. Voilà هذو من الحوانت اللي استهدفوهم، CVS، Duane Reade، هذو استهدفوهم généralement يكسروهم parce que تاع الدولة، enfin ماشي تاع الدولة، واش راني نهضر، تاع des compagnies كبار. Donc des compagnies كبار يقول لك ما يهمش كيكسروهم، عندهم دراهم باش يرجعوه. كاين 900. Voilà رانا في New Yorker، l'hôtel معروف. رانا رايحين لعند Empire State، هذا على بالي بلي ممكن تشوفوه في الافلام تانيت، les séries Empire State. هنا لازم لي فيديو دقيقة برك الجماعة. Oups طاح مسكين. ها طاح الحاج. خوتي وناس وهران كامل مرحبا بكم. Bon ندير هنا فيديو parce que نسحقها هذه. الشرطة ها هم عاودوا لحقوا. Pour le moment ما كانش تكسر، à part كسروا واسمه تاع ال Wi-Fi، une borne تاع الويفي، كسروا ال screen تاعها، شغلوا له الشاشة نتاعها. Voilà قال 50 علم. نعم اخي، كاين في امريكا كاين 50 علم، كل ولاية عندها العلم تاعها. ولا ما عندكش هذه المعلومة يا اخي ادخل وشوف بعينك. تصوروا تصويره هنا. لا لا اصبر تشوف. الشرطة جاو بقوة. Voilà، انا ضربتهم تصويره شابه، ان شاء الله برك ما يدوروش عليا. نقول لك علاك تصور فينا، malgré que هنا ما عندوش الحق يقول لك علاه تصورنا. انت ترفد علام اخر التبان تدي. Stop it, stop it. Stop it, chill out. Voilà خاوتي، سمحوا لي بالك la vidéo راني نحبس شوية parce que راني نصور. Voilà، هام الشرطة هام يديروا يربطوا الحوانت هذو تاع اللي يبيعوا الحوايج وكامل. Voilà، كما راكم تشوفوا ها هم يصوروا فيهم parce que على بالهم بلي حتخلط. هنا رانا في امريكا، كاش بابسه ولا والو. ما بالش كاين des gens يكتبوا لي حاجات ما فهمتش القصد تاعهم. عندي صديقي يعمل شرطي يا خويا الله يبارك. هنا عادي تكون عندك الاقامة تخدم في الشرطة الامريكية ماشي مشكل. وكاين 50 علم. هذو المظاهرات راهم يطالبوا بالعدالة ضد الشرطي اللي قتل امريكي من اصول افريقية في ولاية مينيسوتا في مدينة مينيابوليس. Voilà، pour le moment الحالة راهي سلمية سلميه، pour le moment راهي سلميه. ما باش على مرفدين يديهم، j'ai pas compris والو، زعما بلي سلميه. Bon، عاودوا دارو، ما كاش Times Square. Bon، finalement ماناش طالعين Times Square. Voilà، رانا هنا، هذه ال Macy's البارح كسروا فيه حتى Macy's. كاين اللي يعرفوا هذا ال magasin. مغلوق. Voilà، ما خلوش الغاشي يدخلوا المترو. سمحوا لي نزيد نصور شويه. هم بداو يهضروا la police وهذا c'est pas bon signe. هايك الهليكوبتر راهي الفوق، راهي تفيلمي باينه. هنا رانا في نيويورك خوتي. سمحوا لي ما كتبتش الاسم في ال titre، كتبت برك بداية مظاهرات. Oops، It's a can. It's only a can. Voilà، موح دوك يحكموك يقولوا لك ايادي خارجيه. انا نروح في 60 داهيه. ولا Empire State ما بطلعناش حتى ليه. Voilà، خوتي سمحوا لي parce que لازمني نصور شوية الفيديو تاعي. كما قلت لكم نحط لكم هذه الفيديو هكا. Oops، sorry، parce que لازم نصور. Voilà، donc carrément نمشي مع la police، c'est-à-dire راني vraiment في la fin تاع الفيديو. هل انت على المباشر؟ نعم يا اخي، انا على المباشر. انا في نيويورك هنايا في منهاتن، نديرو في هذا المباشر منه تاع مظاهرات السكان تاع مدينة نيويورك. Vive la démocratie، bien sûr، vive la démocratie. الله يبارك الاحرار حيثما كانوا اخي، اكيد اكيد، ربي يبارك ويحفظ ويستر الاحرار حيثما كانوا. Voilà، الله يحفظكم كامل خوتي. واش قال لهم زيطه؟ والله يا خوتي انا ما نتبعوش زيطه هذا، ما على باليش على راكم تحكيوا عليه. دوك هذا ولا شغل contre الحراك ولا ما فهمتش. انا على بالي بلي كان يساند في الحراك، بصح apparemment داره. زبير ال basket، وجد روحك تاع قلاعه. Voilà. Voilà، non. Voilà. La police، vous faites. خليوني نافونسي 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 نافونسي. تكلم عربي يا اخي، انا بتكلم عربي كما قلت لكم. الجماعه، انا عندي قناة على اليوتيوب، راني نصور باش ندير نعمل فيديو ونبثه على قناتي على اليوتيوب ان شاء الله. Donc مرحبا بكم كامل. القناة هي باسمي محمد بعوش، تلقاوها في صفحة الفيسبوك نتاعي، في الصفحة الرئيسيه، محمد باوش بال English ولا بالحروف اللاتينيه. Voilà. واش ندير بهم تصاور؟ تصاور، انا قلت لكم عندي قناة والواحد مليح يوثق. Oups، راني دخلت في وسطهم ورانيش حاب نكون في وسطهم. سفيان عباسي، جاوبتك اخي. يا اخي خلاص نجيبوا العلام غدوه ولا غير غدوه نجيبوه، ما عندكمش زيطات. Voilà، هنا رانا رايحين le quartier coréen، يعيطوا له Little Korea parce que فيه المطاعم تاع كوريا الجنوبيه. كما تعرفوا منهاتن هي شغل العالم صغير، شغل فيها من كاع الجنسيات تاع العالم، وكل جنسية عندها شغل ال quartier تاعها يسميوه. Voilà، كم الساعة؟ راهي 9. هذا وسلك ما كسرولوش الزجاج تاعو. Voilà، الجزائر عنده عقدة من الشرطة يا أخي، والله غير عندي العقدة، نكذب عليك. حكيم مشاكرة، حكيم مشاكرة، بعثها لك أكثر من 20 مرة. والله يا أخي ما قريتش واش كتبت لي، ما خرجليش. حكيم ما كاش يا أخي، ما خرج لي حتى message. أنا عاود طلعت ما كاش، الله أعلم يا خويا. حكيم مشاكرة، زيطط seriously. Voilà، finalement رانا طالعين، نطلعو نهبطو ندورو. والله صراحة ندورونا مشاونا مصباحو ما يدورو. ما نصور يا سفيان عباسي. تصور بالاعتماد، على بالي. حتى انا كنت نخدم مخرج في التلفزيون في الجزائر، وكنت كانوا عندنا مشاكل كبار في التصوير في التلفزيون الجزائري العمومي، وعندنا مشاكل كبار في التصوير. ومنين كنت نحب نصور هكا ب l'appareil تاعي وحدي، ولا صراو لي شحال من خطره يكون عندي التصريح من الولاية وكذا ومشاكل. Anyway، رانا قريب نلحقوا المراديه. هو بعيدة هنا المراديه. هنا finalement جينا لتحت Times Square، Empire State، اللي هو مبنى مشهور بزاف هنا في نيويورك، normalement راكم كاع تعرفوه. Voilà، Aggressive. That's why you want to هم حتى الكلاب هذو راهم جاو يشاركوا. ها voilà، donc الشعب الامريكي خرج انتفض انتفاضة رجل واحد ضد الشرطة. هذا اللي يتصور finalement. Voilà، ما مشي يكسروا، مازال ما كسروش. على كل حال ما كسروا والو. شو هذا راهم يجريو، ها راهم يجريو باش يشوفوا شكون يلحق الاول. ها voilà، هاهم هذوما راهم يديروا في la marche. Voilà، voilà، عاود ندخل هنا باش تشوفوا. انا طالعين مع 6 افنيو. هذا 6 افنيو في منهاتن. Black Lives Matter. Black Lives Matter. Yes. Black Lives Matter. Voilà، هذه اللي هضروا عليها Macy's. صوروا ال Macy's. Stay. Voilà. It's right here. It's right here. ندير عندي واحد ال plan يحب نديرو. Yo, do it! Voilà، هذا محل ال Macy's معروف. هذا اكبر محل Macy's في امريكا وفي العالم، يقولوا اكبر محل في العالم. هذا يروح من حتى اللي اكتبوا في جوجل Macy's يخرج لكم. Voilà، هم غلقوه بالحطب هذاك parce que Yo, they literally cannot do nothing to us right now. Because if they do, it's just gonna mess up their face. ايوا سمعتوا واش قال؟ قال لهم ما عندهم واش يديروا لنا la police هنا parce que حنا نضربوهم، حنا نغلبوهم. Voilà، finalement رانا طالعين حتى ل Times Square l'équipe. او زاد تلاقي من الغاشي. هذا magasin تاع الديزل اللي يحبوا الجين. ها هو voilà. Our streets. Our street. على بالي باللي كنت في التلفزيون تلاقينا كي رجعت من غزة. والله يا صاحبي من بعد نحكي وبعد ال live ان شاء الله. Our street معناها الشوارع تاعنا. كنت تسمعوا الشوارع تاعنا. تعمل المخططات اللي حاب راك تخدمها. ما عنديش مخططات، عندي قلت لكم انا ندير les vidéos. ندير les vidéos في اليوتيوب، عندي قناة في اليوتيوب. Stop. Voilà. Justice for George Floyd. ها هما ما بداوش يحوسوا على العدالة، العدالة اللي ها قرب لكم باش تقراو اسم. هم صحاب الفيديوهات كاع راهم هنا. درنا interview خويا سمير اوشان، سمير ويشان. Interview مع من؟ مع زعما هذو اللي يمشيو. كم الساعة هناك؟ 9، راهي 9. Voilà رانا نمشيو pour le moment. الناس تضبح يقولوا العدالة ولازم العدالة للسيد اللي مات. À savoir واش راح يكون. Pour le moment راهي غير الشرطة هي la police برك هما اللي راهم يسيروا في الحالة. Mais voilà. No justice, no peace. Execute the police. No justice, no peace. Execute the police. سمعتوا شو يقول؟ او يقول لا عادل لا. NYPD suck my dick. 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 NYPD, suck my dick. Thank you. Tips? ما فهمتش والله، ما يحوس على مولات الموف. انا مازال ما شفت حتى مولات الموف، انا دوكا شفتها. هاي مولات الموف. ها اللهم امين خوتي. لا بالك على روحك، او غير يضحكوا الجماعه. ها ما خليتها لكمش في قلبكم. سمحوا لنا خوتي، على بالي الحاله راهي مخلطه، النفط ما عندهمش. صح اخي، طريقتك في نقل الحدث رائعه. الله يسلمك عبد الله احمد الحسني، شكرا جزيلا لك اخي، شكرا جزيلا لك. Justice for George Floyd. Thank you guys, thank you. عبدو كينغ، راكي حاضرة أستاذتنا. يا خوتي عندي 51 طلب تاع إضافة تاع اللي يحبوا يطلعوا.